Johnny, just stand up, Johnny. Johnny. Thank you, Johnny. ظل واقف. نتلو قرار الحكم، ظل واقف. نتلو قرار الحكم. استمع إلى قرار المحكمة واقفا. اسمع القرارات. اي واقفا، كن واقفا. قاعد. اوقف. جالس. هذه اخرتها. الاستهتار بكم، استهزاء بكم. وين الرجولة؟ وين الشجاعة؟ وين الرجال؟ تقدر تقول لا انت يا جبان، يا دمية، يا عميل. تقدر تقول لا اذا ذاك عندي فرنسي بخش بيتك، والله ما تقدر تقول لا. انت تقعد برا وتخش بيتك، يرقد فيه الصبح وما تقدر تقول لا لانك انت مالكش راجل. أريد أن أجاوب باش الصحيح. نعم على قولي. نعم جاوبوا. أجاوب عن عوادي. جاوبوا. طفيت.